أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله الطاهرين. الدرس الأول في الكافي الشريف. تطرقت سابقا إلى مقدمات عديدة في بيان صحة كتاب الكافي، ولا أريد الإكثار في المقدمات التي تدل على أن الكافي المقدس كتاب صحيح، فبإمكانكم الرجوع إلى الدروس السابقة التي بينتها، ولكن على عجالة، أو في أبين في هذا الدرس مقدمة عن هذا الكتاب، ومن ثم نمضي وفكرة كاملة عن هذا الكتاب وكيفيته والإشكالات التي وردت عليه. وإذا كنتم تريدون أن أكثر من المقدمات قبل الدخول في الكتاب، أيضا على الرحب والسعة. كتاب الكافي مبني على أنه شخص طلب من الكليني هناك مشاكل عديدة وجهل مفرط، ولا يوجد عند هذا الشخص من يسأله ممن يثق بعلمه، واختلاف في الروايات والأحاديث وتناقضات، فسأله هلا إن كان بالإمكان أن يؤلف كتابا في ذلك، فأجابه الكليني رحمه الله بهذا الكتاب الذي سيمر علينا. خلي أعطيكم فكرة. أجمع مدعو الإسلام من الناصبة والرافضة، من المدعين طبعا لعنة الله عليهم، وثاقة الشيخ الكليني وورعه وعلمه. لو أقرأ لكم أقوال مدعو الإسلام من الأصوليين، انتبه، لو أقرأ لكم أقوال مدعو الإسلام من الأصوليين بحق الشيخ الكليني لاستغربتم من وساخة التناقض الموجود في المنهج الأصولي. وأضرب لكم مثالا على ذلك. في الأعلام خير الدين الزركلي الجزء 745 طبعة 80 يقول: محمد بن يعقوب بن إسحاق أبو جعفر الكليني فقيه إمامي من أهل كلين بالري. وهذه من أهل كلين هي منطقة في إيران، والري إيران كانت تسمى منطقة الري، وهذا يمر علينا له علاقات بأحاديث تحدثت عن علامات الظهور ستمر علينا إن شاء الله. يقول: كان شيخ الشيعة ببغداد وتوفي فيها. من كتبه الكافي في علم الدين 3 أجزاء. يقول، وهذه طبعا مفاجأة لك، وهذه كنت أخشى بيانه، وهو سبب لقائي بالطلبة قبل الشروع بدروس الكافي خوفا عليهم من الانحراف، حيث تعرفون أنه عندما تحدثت عن المجلسي وكنت صادقا، المجلسي ضعف أكثر الأحاديث بطريقة نفاق أو جهل، ضعف أكثر الأحاديث وعمل بعلم الرجال، مؤمنا به، مؤلفا له، مضعفا للأحاديث،
وعندما تسأله يقول لا، أنا أفعل ذلك في حالة التعارض، ألجأ إلى الضعيف وأقوى أعمل بالقوي. وهذا تخبط واضح. والعلة من بيان ذلك أن الكليني لم يصل إلى مرحلة النقاء. لا تتفاجأ، الكليني صحيح العقيدة إجمالا، لا يصدق عليه أصولي ولا يصدق وعنده غالب العقائد صحيحة، يجوز الترحم، بل نترحم عليه. بذل جهدا عظيما في كتاب الكافي، لكنه تلوث بعلم الأصول. قلت لكم في بداية طريقي في فتح القناة، بينت لكم أننا في أعلى غايات النقاء الأخبارية الجدد. نحن المسلمون على وجه الأرض، لا يوجد غيرنا. لم يصل أحدنا إلى النقاء أبدا. لم يصل أحد من الناس منذ عصر الغيبة إلى يومنا هذا مرحلة النقاء التي نعيشه اليوم. نسعى للتخلي من كل بدعة. الشيخ الكليني مع مكانته لم يكن بذلك النقاء الذي أنت عليه. لذلك أصحاب الإمام من 313 لا يمكن أن يكونوا إلا من هذه العقيدة، إلا من هذا النقاء. لذلك تشوف أن الكليني ألف في أصول الفقه، ولديه مؤلفات عديدة كلها اختفت وهي مؤلفات قيمة. الكليني يعتقد بتحريف القرآن، الكليني لا يعتقد بعلم الرجال، الكليني يعني عقيدته مقاربة لعقائدنا، إلا أنه فيه شيء من التلوث بالبدع. ولكن هذا لا يخرجه عن كونه على خير، والسبب في ذلك أنه من الصعب التخلي إلى أو الوصول إلى مرحلة النقاء، وهو النقاء من العلوم المنحرفة. لذلك أخوتي، الأصوليون تائهون في علوم الوضع، تلاميذ الناصبة. الأصوليون أبعد ما يمكن من آل محمد ومن الله عز وجل. الكليني عنده مؤلفات عديدة جدا وكثيرة. عنده مؤلفات في الرد على القرامطة ورسائل الأئمة، وأيضا الكليني لا يعتقد بعلم الرجال، ولكنه ألف كتابا في ذلك، للأسف اسمه كتاب في الرجال. ولا أعرف، يعني لو تقرأ أنت كتاب الكافي تستنتج، وسيمر علينا بأنه لا يشتري أجلنا الله وإياكم علم الرجال بشسع النعل، ولكن تراه قد ألف في ذلك، وهذا نقيض واضح. فالكليني على خير، إلا أنه لوث، حتى الكليني لوث ببعض البدعيات إن صح القول عن غير قصد. وكتابه الكافي كفارة له من كل بدعة وقع فيها، ولكل عالم زلة. وهو لم يكن يقصد على كل حال، لا أريد أن أرقع له، إلا أنه تلوث. خلوا في بالكم، الإنسان معرض للخطأ وهو ليس بمعصوم. مر الإنسان يسعى
إلى النقاء ويقع في مطبات كالكليني رحمه الله. لذلك أخوتي الكرام أكرر، أنتم الأخبارية الجدد، أقسم بالله وأنا صائم، نحن أنقى من أصحاب الأئمة، وأفضل من أصحاب الأئمة، وأفضل من الأولين والآخرين من بعد الحجة عليه السلام، من بعد الغيبة، بل نحن المسلمون حقا، ودوننا غير مسلم يدعي الإسلام. لذلك أخوتي، وهي مناسبة، كلنا يعني آباؤكم، إخوانكم، أمهاتكم من الأصوليين أو الناصبة، لا يجوز شرعا أن تقول لهم السلام عليكم. حاول أن تكون مؤدبا معهم قدر المستطاع، ولكن لا يجوز السلام عليهم، بل تكتفي بقول مرحبا. وحاول أن تكون مؤدبا ولا تشعرهم بأن أحكام النجاسة تترتب عليهم. فضع يدك على صدرك من تسلم، أقف من بعيد، مرحبا، كيف حالكم، خدمتكم، من هكذا كلام يعني لا تشعره بشيء. إذا انحرجت وتصافحت معه تأكد أن تغسل يدك، فقد نجست، وخاصة مع الرطوبة. إذا شخص راد يبوسك أو يقبلك، نعم قبله، ولكن تأكد أن لا تكون قد شعر من لحيته أو رطوبة لمست ثوبك، يعني من يم الكتف أو خدك، فعليك أن تغسل ذلك الموضع لأنه قد تنجس، فلا تصح الصلاة. وتعامل مع الأب، خاصة إذا كان الأب، هذا الكلام مع غير المستضعفين، خاصة إذا كان الأب أصولي كلب، فعليك أن تحترم والدك وتكون بخدمته، إلا أنك تتقي النجاسة منه، فإنه نجس. اعذروني، لكن هذه حقيقة تنطبق حتى علي. لو كان والدي حيا، ووالدي كان مستضعفا الله يشهد، ولو كان أصوليا وقع عليه هذا الأمر، كيف تميز؟ كل شخص وقع عليه هذا الأمر وعاند فيه فهو نجس، لا يدفن في مقابر المسلمين. هذه الأمور جدا مهمة، أن تتقوا النجاسة وتترتبوا، وأحذر من الصلاة خلفه، وإذا أكل من صحن عليك أن تغسل ذلك الصحن 7 مرات، ولا تحضر جنازته إذا توفي، ولا يجوز لك الصلاة عليه أو الصلاة مع الذين يصلون عليه، فهو مدع للإسلام. ستمر علينا في الكافي، وأنا حذر المئات من الطلبة يريدون دراسة الكافي، وأنا أعيش في تيه بصراحة. أنا بحاجة إلى 10 أشخاص أو 20 شخصا يعينوني، والمشرفون 8 الله يحفظهم لا يقصرون، الطلبة كثيرون، وإني خائف جدا من تدريسهم بصراحة، وأتحجج لتقليل وتقليص الطلبة، إلا أنهم حقيقة يضغطون علي، وإني أحبهم لعلهم صادقين، فأقبلهم. وبعضهم حتى كان على وشك السقوط في الامتحان، ودفعته دفعا كي يلتحق، لأني أريد لهم الخير. ولكن كم هذا سيتحمل؟ يعني احنا في بداية هذه أول محاضرة هو تفاجأ أن الكليني واقع ببعض البدعيات، وهو أفضل، ونحن أفضل من الكليني وأفضل من الأولين والآخرين. هذا في أول محاضرة شوية انخدشت مشاعر، هذا ايش راح يصير بي؟ هذا بعد كم درس؟ على كل حال، فأخوتي الكرام، الأصوليون منافقون لعنة الله عليهم، وعلى اليوم الأسود الذي أسس به هذا الخط الذي انبثق من رحم زانية ناصبية. في خاتمة المستدرك المرزا النوري يقول، يتحدث
يقول: من فوائد خاتمة كتابنا الموسوم بالمستدرك الوسائل في نبذة مما يتعلق بكتاب الكافي، أحد الكتب الأربعة التي تدور عليها، شوف اسمع، التي عليها تدور رحى مذهب الفرقة الناجية الإمامية. أنا أسألكم بحق الحسين وعلي عليهما السلام، علي، إذا كان الكتاب الكافي تدور عليه رحى مذهب الشيعة، وهذه لفظة مذهب كفر، لعنة الله على الأصوليين بحق ليلة القدر، لعنا يستغيث منه أهل النار، ولعن الله نواب الإمام الحجة لعنا يستغيث منه أهل النار. هؤلاء دمار الدين، هؤلاء أخطر من النصارى واليهود على المسلمين، هؤلاء أخطر من الناصبة على المسلمين، لعنة الله عليهم. هؤلاء دمروا الدين، الذين اعترفوا وقالوا نحن مذهب، بل ذهبوا إلى أقذر من ذلك، اعتبروا أنفسهم هم من مذهب خامس حقير، شأنه شأن المذهب الحنفي، لعنة الله على الحنفية وعلى الشافعية وعلى المالكية وعلى الحنابلة وعلى السلفية وعلى المسلمين بحق الحسين. اعترفوا وأقروا. تحفظ قولي، هذا درس مو محاضرة، هذا درس بمعنى تحفظه، أنهم اعترفوا وأقروا بأنهم مذهب، وهذا هو كفر بعينه. أصحاب النقاء، أصحاب الدين الجديد، هو دين واحد، لفظة المذهب كفر، لا يوجد مذهب في الدين، لا يوجد مذهب في الدين، بل مدعو الإسلام من 1.5 مليار مسلم لعنة الله عليهم هم الذين أسسوا مذاهب. لا يوجد في الدين مذهب. رسول الله صلى الله عليه وآله أتى بدين واحد، أتى بدين واحد وقال هذا هو الدين. أقروا، يدعونهم لكفار. أخوتي أقسم بالله، اغسل إيدك أنت من تصافح نجس أصولي، لأن هذا مبتدع في الدين علنا. والبدعة، شوف الكليني ابتدع بتورطه في تأليف الرجال، لم يكن قاصدا، بجهل منه لعله، مع احترامنا وحبنا له، لأنه يعتقد بكثير من هو في طريقه إلى النقاء، ولكنه إذا كان دين قائم على البدع من أوله لآخره، هذا يخرجه عن الدين. لا يمكن بحال من الأحوال تعتبروا أنه في الدين، لأن الشبهة تقع مرة مرتين، وليس دين قائم على البدعة، هذا خارج من الإسلام، شأنه شأن الخوارج الذين يصلون ويصمون ويعتقدون، ابتدعوا في الدين. وغيرهم الآن، شوفوا الناصبة، لعنة الله على الناصبة، يحجون ويصلون ويبكون في قراءتهم، وكلها هباء منثورا، بل أعمالهم كلها تأتي إلى الأخبارية الجدد. وأنا ما أريد أفتح ذلك الملف، خاف تكفر، خاف تكفر. إذا أفتح ملف النساء تكفر أنت علنا، راح تكفر. فشاهد كلامي إخوتي الكرام، الأصوليون ابتدعوا من بداية دينهم إلى نهايته، أقروا بأنهم مذهب، نافقوا، استنكفوا من دينهم. فهنا عندما يقول تدور عليها رحى مذهب الفرقة الناجية، تعرفون شنو يعني؟ يعني أساس التشيع الذي قام به في الأحاديث هو كتاب الكافي. طيب أيها المنافقون، أيها السفلة، أنتم إذا تعتبرون الكافي تدور عليها رحى المذهب الفرقة الناجية، كيف أسقطتم 3/4 أحاديثه؟ أي نفاق وجبن هذا؟ إلا أنهم أسقطوا هذه الأحاديث جبنا وخوفا من مواجهة الناصبة ولعدم فهمهم للحديث، فسلب الله منهم التوفيق وجعلهم حقراء أمام أساتذتهم الناصبة. وإلا أنا كررت ذلك، كثير من الناصبة كانوا يقولون يا أخي تنازلوا عن الكافي، اتركوه، اتركوا الكافي. أن أي حديث نحتج به عليكم تقولون ضعيف،
فتنازلوا عنه. فأنت كيف تقارن بين هذا الثناء على كتاب الكافي وبين إسقاط 3/4 أحاديثه؟ ثم يقول: وكتاب الكافي بينها كالشمس بين النجوم السماء، وامتاز عنها بأمور إذ تأمل فيها المنصف يستغني عن ملاحظة حال آحاد رجال سند الأحاديث المودعة فيه، وتورثه الوثوق بحصل له الاطمئنان بصدورها وثبوتها وصحتها بالمعنى المعروف عند الأقدمين. الميرزا النوري يقطع بصحة أحاديث الكافي مع أنه متلوث بعلم الرجال، أجلنا الله وإياكم. يقول: مع وجود آحاد في رجال سند الأحاديث المودعة فيه، مع العلم الكليني لم يؤلف كتاب الكافي على أساس علم الرجال، وهذه راح تمر علينا. فهنا كثير من القدماء اعتقدوا بقطعية صدور كتاب الكافي. فأنتم أيها الذين تدعون الإسلام، لو نقلنا لكم أقوال علماء الشيعة القدماء في قطعية صدور صحة الكافي، كيف نفسكم طابت بإسقاط أحاديثه أيها الجهال؟ وهناك كثير من القدماء قالوا بقطعية صدور أحاديث الكافي، وكما هذا في الخاتمة المستدرك، مع أنه متلوث قليلا بعلم الرجال. يقول إذ تأمل فيها المنصف، يعني إذا واحد منصف ينظر في كتاب الكافي يستغني عن ملاحظة حال آحاد رجال السند الأحاديث المودعة فيه، وتورثه الوثوق بحصن له الاطمئنان بصدورها، يعني بصدورها وثبوتها عن الحاكم عليه السلام، وصحتها بالمعنى المعروف عند الأقدمين. يقول الشيخ المفيد في شرح عقائد الصدوق، يقول: كتاب الكافي هو أجل كتب الشيعة وأكثرها فائدة. والمحقق الكركي يقول: صاحب الكتاب الكبير في الحديث المسمى بالكافي إذ لم يعمل مثله بالإسناد. هذا مع كونه رجالي، شوف، يؤكد على السند لكنه يرى صحة أحاديث الكافي. هنا يرد إشكال يمر علينا في الدرس الثاني إن شاء الله. أنتم إذا المحقق الكركي يقول أن كتاب الكافي لم يعمل مثله بالإسناد، بأنه يعني شنو؟ يعني كله صحيح بس هو ذهب صحته بالإسناد. طيب البقية كيف ضعفوا رجاليا كتاب الكافي؟ أيهما صحيح؟ فأنت لو تفتح أي كتاب فاحش من كتب الرجال لا تجد راوي إلا ممدوح وإما مذموم، فأنت على رسلك الحديث الذي لا تفهمه قل عنه ضعيف حتى لو لم تقرأ سنده. تعرف لماذا؟ لأنه بالقطع هناك من قدح بالراوي، فتذهب إلى من قدح بالراوي. وإن كنت تعرف الحديث، وهو نادر ما يعرفون الحديث، فتذهب إلى صحته بدون أن ترى السند، لأن هناك من مدح الراوي. فهذا علم أسسه الناصبة لإسقاط أحاديثنا ولإسقاط جرائم الصحابة لعنة الله على صحابة رسول الله. فلإسقاط ذلك، فهذا هو السبب. ولو هي راح تجيك طبعا راح تشوف أن الصحابة وهم عاشه المسلمون. قضية شحكي لك أني ما أريد أضغط عليك من أول درس، أن الصحابة وهم أجمع عليه المسلمون، وسيسود الله بدروس وجوه الأصوليين.
الصحابة وهم مو حقيقة، ماكو شيء صحابة، راح تجينا أخوتي. هذا هو الدرس الأول، ونسأل الله أن يصبرنا، وإن شاء الله في الدرس الثاني نتحدث، والحمد لله رب العالمين.